السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ توحشتوني، غبرت عليكم مده ما شفتكم، مده ما طليت عليكم. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. كنتمنى ان شاء الله يا ربي يلقاكم في هذا الفيديو في احسن الاحوال وبخير وعلى خير. الله يدخل علينا وعليكم العيد المبارك ان شاء الله بالصحة والسلامة، والله يتقبل يا ربي منا ومنكم ومن المسلمين اجمعين. الا كنتي اول مرة كتشوف la chaîne ديالي ودخلتي ودرتي واحد الطليله، ما تنسانيش من واحد abonné. الا كنت الناس ديالي ما تنساونيش من like les likes، الله يرحم لكم الوالدين. راه المشاهدة طايحة حيت شحال هادي ما حطيتش، عادي باش ان المشاهدة تكون طايحة وولفت حيت انا ما كنطلش عليكم، ما كنسولش فيكم، ما كنحطش les vidéos، لان فين غادي تحط هذا الفيديو؟ فين على هادشي اللي كنشوفو؟ فين ما عندك فين تحط، ما عندك ما تقول، ما عندك ما دير. عباد الله غير راكبه على الموجه، عباد الله غير كتهضر في هذا وفي هذا. لا اله الا الله محمد رسول الله وصافي. الله يهدينا حتى يدينا، الله يهدينا حتى يدينا. المهم انا راني غادا نشوف الحولي د العيد. شوفوا تبارك الله، شوف ادم البرقوق، شوف شوفوا تبارك الله واحد الشجرة د البرقوق تبارك الله وصل على النبي. شوفوا ها دوزو كل من مورايا فيرمات ديال حب الملوك. المهم انا في ايت علي جيت عند داك السيد، خذ الحمر طيبين. شو تبارك الله وصل على النبي، العروسة ديالها طايحين واخا مازال رقيق ادم مشى حيد واحد جوج حبات تبارك الله. هنايا هاد البلاصة معروفة بحب الملوك، الناس اللي هي الاقمات اللي كيعرفوا في الطريق حدا ال projet ديال الاماراتي كيكونوا تما مالين حب الملوك تبارك الله وصل على النبي. اش غادي نقول لكم، خيرات ديال سيدي ربي، خيرات ديال سيدي ربي. الله يرزقنا ويرزقكم الصحة والعافية والهلاك يخطيكم عليا يا اغلى متابعين. راني تنقولها وكنعاود نقولها، الله يكبر بكم والهلا يخطيكم عليا. كتسولوا فيا في الخاص، كتقولوا لي رقيه فين غبرتي. كاينين الناس اللي ما عندهمش نمرتي كيدخلوا يخليو les commentaires باش يطلع ليا فين غبرتي رقيه، حطي في القناة باش ما تهبطلكش، ديري شي live يعاونوك الناس، ديري الهلا يخطيكم عليا. الله يكبر بكم والله يفرحكم كما كتفرحوني. ولكن راه والله العظيم الى هذا العالم الاحمر اش غادي نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله، والله لا اله الا الله محمد رسول الله. راه باش خصك تستمر في هذا العالم الاحمر خصك تكون منافق كذاب، عندك 10 د الوجوه، تكون كتعض في خوك المسلم، تكون كتضرب في خوك المسلم. اليوم الناس شي طيح اكثر من نايض في فاس، اللي بغيني وكرهني اللي يكرهني. مالكم اخوتي مالكم؟ الله ودي ال AdSense مع عباد الله، ال AdSense خرج على عباد الله، ال AdSense حمق عباد الله على قلت الله اكبر. الناس جهلت جهلت جهلت، الفلوس جهلت عباد الله، والله العظيم الا الفلوس جهلت عباد الله. راه اخرتها موت، راه ما غنديو معنا حتى حاجة والله. واخا تبني القصور من هاد ال AdSense، والله واخا دير الحديد ديال 100 مليون وزيادة. يا اش غادي نقول لكم، راه اللي يطلب يطلب السلامة، اللي يطلب يطلب السلامة اخوتي والله العظيم. الله يكون معنا وصافي، والله يهدينا حتى يدينا، والله يعطينا القناعة، والله يعمر قلبنا بالله يا ربي. انا تنقول لهم دائما الله يعطيني مناش نعطي، يعطيني مناش نعطي. والناس جهلات وما بقى حد كيعاون حد غير بالمقابل، ما بقى حد كيمشي عند حد غير بالمقابل، ما بقى حد. كاين واحد كيكونوا شي قنوات صغيورين سبحان الله، انا كنشوفهم كيكونوا صغيورين ويلاه وداك التبحليس وداك البكا وداك التنوعير وداك غير هما كيشوفوا راسهم بداو تيكبروا اللي قال هذاك، خلاوها كيشموا تحت بيطانهم، ايوا كينساو ما داز عليهم، كيقطعوا الواد وينشفوا رجليهم. الله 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 الله، كيوليو حتى هما قال لك تيديروا راسهم في الريوس الكبار. وحتى حنا الدعم بالفلوس خصك تدي لهم وخصك تفعلي لهم وخصك تتركي لهم. انا تنقولها من هذا المنبر وغادي نعاود نقولها، انا والله ما لحس القبة لشي واحد وخلي هاد القناة تهبط ولا تطلع ولا تنزل. انا ما مسحتهاش وما وقفتهاش غير على ود بعض المتابعين اللي اش غادي نقول لكم عرفني بهم هذا العالم الاحمر. اللهم انت علي يدير عظمهم في الجنة. كنشكرهم من هذا المنبر واحد واحد على رؤوس الاصابع. كيخليو لي دعوات زوينين، كيخليو لي كومونتيرات زوينين. عيات لي يدي. كيخليو لي commentaire ات زوينين، كيشجعوني، تيقولوا لي عمر كما تقولي واحد النهار. تحية لحسن محبوبه من هذا المنبر. تلاقيتو داكشي وقال لي شوفي اختي رقيه ما حسن راجل رشيده، شوفي اختي رقيه ما ديريش في بالك، شوي بشوي خدمي عليها ودابا تطلع وهادي وهادي. تحية اخرى لياسين الفرحة تيفي، حتى هو قال لي ما تزربيش راه قنوات كبار وحتى هما تيكون عندهم المشاهدة طايحة، وراه شي مرات تيكون بحال هكا شي حاجة اللي غير صبري غير صبري غير صبري غير صبري. حتى انا راه شحال هادي ما حطيتش، ولكن كما تنقولوا تحية ليه من هذا المنبر، كيشجعني كي motiver ني كيعطيني الطاقة الايجابية، كيقول لي صبري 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 خدمي على قناتك، الحاجة اللي خصاتك مرحبا، الحاجة اللي خصاتك مرحبا. زعما بزاف ديال الحوايج تطرقت مع ياسين، اخ وصديق عزيز وتيبقى غالي، وكنهضر معاه في الخاص دائما في الواتساب، كنهضر معاه كنصيفط ليه message ات، الحمد لله اصدقاء. ولكن دوك اللي مالين 10 ديال الوجوه، دوك الحاسين الكابا اللي كينساو راسهم اش داز عليهم، واخا طلعوا حتى تعياو، ما عمرني غنحس لكم الكابا، ما عمرني غنقول لكم حتى كي درتو، فهمتي؟ اللي بغى يهز abonnés ديالو غير يهزها، ما كتزيدني ما كتنقصني الحمد لله. نهار عادي نبغي نخدم عليها انا، ونهار عادي نبغي ونديرها في بالي ونديرها في راسي، راه عادي نطلعها بالمحتوى اللي بغيت انا، بالمحتوى اللي بغيت انا اللي عادي يبغيوه الناس. لان كاينين بعض المتابعين سامحهم الله عزيز عليهم يتبعوا التفاهة ثم التفاهة ثم التفاهة، عزيز عليهم الله يستر يديو اخبار الناس، عزيز عليهم يعرفوا هذا اش دار وهذا اش دار. كاين شي وحدين اش غادي نقول لك، تندخل كنتفرج les vidéos ديالهم ولا غير كيطلعوا لي هكا مرة مرة، ماشي كندخل مباشرة باش نطلع لهم، ولا كنبقى نشوف زعما تنقول زعما كيفاش واحد كيشقى وكيطيح بالليل وكينوض وربي اللي عالم به وكيوريكم خدمته فين كيخدم والمعاناة اللي كيعاني وهذا. خاصكم تشجعوه، خاصكم توقفوا معاه، خاصكم تقولوا الله يعاونك، زيد استمر، دير، فعل فعل. كاين واحد اخر ما فهمتش انا والله، ما فهمتش انا هذا التفكير ديال الناس كيفاش داير، ما فهمتش انا هذا التفكير ديال الناس كيفاش داير. ادم دابا يضرك البرقوق ادم دابا يضرك البرقوق. ادم راه جالس حدا واحد الشجرة، لقينا واحد الشجرة اخرى ها هي دي، ولكن هذه راه خاوية، ها هي واحد الشجرة لقينا حداها راه جالس غير كيحيد وكياكل بلا غسيل. ناري دابا تضرك كرشك، كيجيك تتموم ادم غيجيك تتموم. المهم هنايا والله العظيم شوفوا الناس راه ناشرين هنايا. المهم اش غادي نقول لكم، في الصراحة الاجواء ديال برا ماشي هي الاجواء ديال المدينة، شي حاجة زوينة، شي حاجة زوينة زوينة بزاف والله العظيم. المهم هاني غادا دابا عند السيد، غادي ندخل عنده وغنصور لكم فيديو. هذا الفيديو موراه انتظروا الفيديو ديال الحاولي. السوق شاعله فيه العافية خوتي، المسكين ليه الله سبحانه وتعالى، المسكين ليه الله سبحانه وتعالى. هادشي اللي غادي نقول، والله يدير شي تاويل الخير، هادشي اللي غادي نطلبو. نسأل الله السلامة ونسأل الله القناعة، والله يرزقنا ويرزقكم من فضله الواسع. خوتي العزاز، الى هنا كنبغي نقول لكم ما تنساونيش من ال like ديالكم والدعوات ديالكم، وكثروا les commentaires، كثروا. انا مزوقه اللي دخل يدير 6 7 les commentaires، واخا يصيفط غير الورادي، يصيفط سبوني عايروا، المهم غير كتبوا commentaire ات، كتبوا commentaire ات. يلا تبارك الله عليكم خوتي العزاز، انتظروا ادم دير هكا باش ما نشدكش. ها انتم انتظروا الفيديو الجاي من هنا، من هذا المقر ديال مول الحواله هنايا، انتظروا فيديو. يلا تبارك الله عليكم خوتي العزاز.